أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة فاطر مكية. سورة فاطر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. एक आवाज में एक साउंड में इकट्ठी बात शुरू करनी है। मलाइके लाम की मद को थोड़ा सा हिला कर पढ़ें। यज़ीदु फिल खल्क़ि मा यशाअ। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض